السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. طبعا يا جماعة لازم طبعا كل بيت يكون كده عنده جردل صابون عشان خاطر غسيل المواعين بعد الفطار. طبعا انتوا عارفين ان رمضان كل يوم لازم نغسل مواعين قد كده، فلازم طبعا نملى كده جردل صابون ونخليه كده تحت الحوض عشان خاطر ناخد منه كده ونغسل مواعيننا. وبسم الله ما شاء الله احنا معانا طبعا الكيس ده يا جماعة بيعمل 8 لتر صابون ب45 جنيه، ما شاء الله تبارك الرحمن. ويلا نشوف طريقتنا النهاردة. طبعا الكيس يا جماعة فيه كيس معجون وكيس بودرة. احنا هنفضي الاول كيس المعجون بتاعنا في الجردل بتاعنا هوت، بس المهم ان انت يعني تفضي الكيس المعجون كويس جدا جدا. بصوا انا غسلت كيس المعجون معانا هوت عشان طبعا خسارة ان احنا نرميه، وهنحط عليه شوية مية يعني مش كتير عشان نعرف نقلبه كويس ويتقل كده في ايدينا. طبعا هنفضل نقلب فيه شوية كتار كده، كل ما بتقلبي فيه كل ما الصابون بتاعنا بيطلع بيدينا نتيجة حلوة. بصوا بقى يا جماعة الكيس ده موفر معانا، بدل ما تفضلي تشتري لتر صابون او لترين صابون، اللتر طبعا ب8 جنيه واكتر دلوقتي، لا انت هتجيبي الكيس دون وهتملي بيه جردل صابون. حاجة طبعا موفرة وحاجة لازم ان احنا يكون عندنا صابون لشهر رمضان. شهر رمضان طبعا كله مواعين في مواعين. بعد ما كبينا طبعا المعجون بتاعنا وشوية مية هندلق عليها البودرة بتاعتنا هي. بصوا دي كده كيس البودرة لونه اخضر، طبعا في صابون اصفر وفي صابون اخضر وفي صابون احمر. انا بصراحة لقيت كده الكيس البودرة بتاعنا النهاردة اخضر، يعني هيبقى لون الصابون النهاردة بإذن الله هيبقى لونه أخضر. وقلبي بقى كويس جدا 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 اهون. بصوا يا جماعة البتاعة اللي أنا بقلب بيها دي قديمة عندي بصراحة، فأنا بستخدمها على طول في الصابون اللي أنا بعمله. وهنفضي بقى شوية مية كده حلوين، بس برضك ما تكتريش مية عشان خاطر تعرفي تقلبي الصابون بتاعك كويس. ما شاء الله تبارك الرحمن. وزي ما احنا عارفين ان احنا لازم نوفر وندبر مع اختكم شوشو. ولو وصلت الفيديو لغايه دلوقتي ما تنسينيش في اللايك الجميل وتعليقكم اللي بيحفزني، وكل سنه وانتم طيبين. بصوا بقى احنا كده معايا جردل ميه تاني اهو، هنفضي شويه بشويه ونقلب، يعني ايد بتفضي وايد بتقلب عشان خاطر ما يكلكعش مننا الصابون وعشان يتقل مننا. بص هو الصابون بصراحه بدأ يتقل في ايديا كده، ما شاء الله تبارك الرحمن. احلى جردل صابون عملناه النهارده عشان خاطر بقى المواعين اللي ما بتخلصش. زي ما قلت لكم ايد بتقلب الصابون والايد التانية بتصب كده حبة حبة بالمية، ما تصبيش مية كتير. وكيس الصابون ده يا جماعة بيعمل معايا 8 لتر صابون. شوفوا بقى يا جماعة انتوا لو هتشتروا ال8 لتر في 10 جنيه او 8 جنيه، شوفوا بقى هيوفر لنا قد ايه بصراحة. وادي معانا الصابون بتاعنا بدأ جاهز اهون، وتقيل معانا مش خفيف، ما شاء الله تبارك الرحمن. بصوا بقى انا هفضل كده اقلب بيه في الجردل ده للجردل ده شويه عشان خاطر يتقل معانا ويبقى جميل. بصوا يا جماعه لون الصابون ما شاء الله تبارك الرحمن زي العسل، وحاجه طبعا موفره معانا. مش كل يوم ان احنا نشتري لتر صابون للمواعين، لا انت طبعا عملنا الجردل اهو هنخليه بقى تحت الحوض كده وهناخد منه على قد استعمالنا. ويا رب النهارده الفيديو يعجبكم وينول اعجابكم، ويا رب اكون ضيفه خفيفه على قلوبكم. ويلا جربوا بقى وصفتي النهارده. كيس الصابون ابو 45 جنيه هيعمل معانا 8 لتر صابون، ما شاء الله اللهم بارك، ورمضان كريم. كل سنه